نقولوش مازال نقائص. انا جاي لهم ونشوفوا المناطق اللي اكثر تضررا ثاني، على الاقل باش يولوا نفس المستوى. بالطبع بالطبع. بهذه، ولكن احنا ماناش نحبسوا. لا لا لا، يعني لا، من الميزانية تاعهم يجوا، العملية تاعنا سجلنا له 2024 شحال من بارك الله فيك. عملية وراح تستفاد، هذه تستفاد. وشنو لازمنا؟ ما لازمش نتقلقوا تمتم، لازمنا شوية صبر صبر. والله المنطقة توفر على كفاءات. معليش، ولا معليش. سيدي الرئيس بلديه خير معليش. من اسمع، معليش، فهمني، لازم احنا الجزائريين نتعلموا شوية نصبروا، لان واحد فينا ما عنده خاتم سليمان يقلبوا هاك يدور الاخر. لا، كاع غيورينا الجزائر وان شاء الله. فهمني مليح، فهمني مليح، فهمني مليح. الشيء المليح واش يصرالو؟ يطول يطبخ شغل المليح يطول. شغل المليح. شفت هذيك الشربه تاع رمضان كتطبخ في الطاجين نار تاع هادية. بالعقاد تاع هذيك ثمثم. لا، لا، لا. ان شاء الله باذن الله نجاحات ونجاحات نجاحات.